السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وصحتكم لاباس. على بالي هذه مده طويلة ما حطيت لكمش une vidéo. توحشتكم البنات، توحشتكم توحشتكم، ما تقدروش تتصوروا شحال. وراني رجعت لكم فيديو جديدة ومفاجاه جديده، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. هذا هو سبب الغياب تاعي، هو انني ولدت ودرت بنوته، ان شاء الله يا ربي ما شاء الله عليها، وان شاء الله رب العالمين يرزق كل واحد بالذريه الصالحة وش راهو متمني. دعيت لكم البنات، دعيت لكل وحده محرومة من الذرية ولا ما عندهاش ولا يعني محتاجه يعني هكا اي حاجة في قلبها. دعيت يا ربي البنات تاع قناتي وحبيبات قلبي، ربي يعطيهم واش راهم متمنين وربي يرزقهم الذرية الصالحة، وان شاء الله رب العالمين يعني يتقبل مني الدعاء يا رب. كيما راكم تشوفوا البنات، هذا هو سبب الغياب تاعي. الله غالب، فترة الحمل ولا فترة الجف تاعي كانت صعيبه، كنت menacée خلال فترة الحمل كانت صعيبه، وكي ولدت تاني صعيبه، وحتى بعد الولادة كانت بزاف بزاف صعيبة parce que مرضت. mais الحمد لله على بها، يعني ما كنتش نقدر كامل ندير لكم des vidéos ولا نبوستي لكم ولا نصور لكم، وحتى كانوا عندي des vidéos مصورين، بصح الله غالب. ارواحوا نتوما وقولوا لي مع هذيك الفترة تاع الحمل plutôt تاع الولادة والمرض وكامل، ارواحوا قولوا لي صوري parce que ما نقدرش كاع. قلت لكم ما كنتش نقدر كامل نصور لكم ولا ندير لكم مونتاج ولا نهضر parce que جوزت فترة صعيبة صعيبه، والحمد لله دوكا تيك رانا نجوزو يعني في الفترات تاعنا تاع رقاد ما كاش وهذه ما كاش. وكيما على بالكم هنا بديت لكم من الليلة يعني اللي رحت فيها نزيد هذيك في la clinique في الليل، يعني رحت ما كان حتى واحد، يعني شتو الطوموبيلات ولا ما كاش. هنا كانوا مدوا لي هاد البنك قبل ما يجيبوا لي فراش وكامل. كيما راكم تشوفوا اختكم هذه اخر مرة يعني حنشوف فيها الكريشه تاعي باش تزيد البنوته، ربي يحفظها ان شاء الله ما شاء الله عليها. هنا قاعد نوريكم فين كنت قاعدة في la chambre هادية، يديروا لي السيروم هذاك ونقعد نستنى حتى يبدا نسطر. وكانت يعني التجربة، شوفوا على قد ما كانت يعني تجربه صعيبة صعيبة وواعره، بصح والله العظيم كانت اروع تجربه والحمد لله رب العالمين. ان شاء الله يعني البنات اللي هنا كامل يقولوا لي نفس الشيء بلي هي صح كانت اروع تجربه. يعني هذيك الولادة كي نتفكر هادوكا شغل نقول صح واش مريت، كان يعني صح واحد الالم لا يحتمل. ان شاء الله ربي يسمح لنا من الوالدين وربي يحفظ كاع الامهات، parce que صح صح معاناة هذيك تاع الولادة، هذاك الالم، هذاك الوجع، هذاك السطر تاع السانت، وسبحان الله يعني واحد الالم في حياتكم لا جربتوهم. بصح دائما نقول الحمد لله، والله غير هذاك الاحساس تاع انك تولدي بنتك ولا وليدك ولا يعني ربي ان شاء الله يرزق كل واحد هذاك الاحساس. هنا قاعدة نوريكم في la clinique، انا ولدت ولاده طبيعية البنات، donc انا قاعدة نوريكم شوية في la clinique. شوفوا la clinique هايلة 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 بزاف البنات، انا عجبتني صراحة. اللي ما يعرفوش دوك نقول لكم باللي هاد la clinique متواجدة في عين الدفله. انا ساكنة تما، يعني على بالكم باللي انايا d'Alger، mais بصح ساكنة في عين دفله، انا راني مزوجه تما. donc هنا قاعدة نوريكم فيها à peu près شوية شوية هكا واش كان فيها. شوفوا كل حاجة propre، هذوك les femmes de ménage كل دقيقة يجوزوا، تكون كاينه عظمه صغيرة دخشه صغيرة اسمه في القاعة تلقاوهم بلي رفدوها، يعني ما شاء الله حاجة تتخسر في دقيقتها يجيبوا يعني السقام يسقمها، يعني الله يبارك. هذه clinique البركة معروفة هنايا. هنا كان العشاء مقبل، وريت لكم الفطور هذاك مور ما زيت، انا زيت على الوحدة غير جابونا الفطور ودوكاتيك هذا العشاء كيما راكم تشوفوا فيه. هذا العشاء شوفوا درونا هنايا les rondelles تاع السردين مقلي مرحي ومقلي مع la salade مع القرعة، هذه la soupe ال bouillon، وهنا داونا جواز تاع بالدجاج ولوبيا ماشطو. يعطوكم un flan، يعطوكم تاني ما يعطوكمش les jus généralement، لا ما يمدوش، يمدوا الماء، يعني تقدري تعبزي هذيك القفله كل دقيقة تجيك واش راكي حابة يبعثوا لك، حبيتي الماء، حبيتي حاجة تزيدي تاكليها، حبيتي يعني هذوك القابلات يجوك، les sages-femmes، حقيتي حاجة تمتم تجيك. هنا قاعدة نصور لكم هذيك الترموسه الصغيرة، هذه كان فيها تيزانات، يعني صراحة قاموا بنا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يعطوكم فراشكم باش تتغطاو، حبيتو فراش زيادة صونيو لهم برك في القفله يجيبوا لكم فراش زيادة، اي حاجة سحقيتوها، الماء، حبيتو تزيدوا اي حاجة يعطوكم تاني مع العشية تيزانات تشربوها، تيزانات تاع البسباس باش يخرجوا لكم les gaz، au même temps تاني باش يعني يطيح لكم الحليب اللي راهم يرضعوا رضاعه طبيعية. على بالكم بلي زريعه البسباس تطيح الحليب. هذه غدوه الصباح، هنا كنا شربناها بالكسرة اليابسة، قهوة حليب. وهنا كنت خارجه من la clinique، قاعدة نصور لكم حاجة خفيفة هكا. وها هي البنوته تاعي هنايا، كنت هنا هابطة في l'ascenseur، كانت معايا la sage-femme هي اللي يعني تهبطني. انا هنا كنت بت ليلة وحده parce que ولاده طبيعية. غدوه من داك يعني مور ما فيزيتاها الطبيب تاع الاطفال، جاهم هذاك ال pédiatre كامل، جاو لتحت السناني راجلي ماما. وعجوزتي. كي قالوا لهم زعما خلصوا والاسم وعطاو لهم الاسم تاعي بلي voilà تخرج دوكا، جات la sage-femme هذيك ولا l'infirmière، قالت لي فلانه اسمي بلاقبي، وقالت لي ارواحي نهبطك، وجات معايا la valise تاعي، عاونتني وتحطها لي وهي توجدني وتهبطني وتنحي لي هذيك البرا من يدي. donc البرا interdit كامل المسحة اللي كانت في يدي، لازم هي تنحيها لي هذيك la sage-femme في الخرجه، parce que هذه on sait jamais صرات كاش حاجة بعيد الشر ولا tout de suite يعني يعطولك هذاك الدواء. هنا كنت بعد ما رجعت لداري وشفتوا بلي كنت ناكل، كنت نفطر، كنت يعني نبازي باش يطيح لي الحليب، ناكل les soupes، حاجة سخونه، ال bouillon، زريعه البسباس، حاجة تاع اللحم ولا دجاج، يعني اللي كانت كاينه. وهنا قاعدة نقول لكم في هذا l'ordinateur اللي راني منظمة فيه، راكم تشوفوا شغل راهو مخرب شويه، بصح قاعدة نوري لكم باك واش كنت حنجبد هنايا. هذه ميبو تاع تحطوها في les mamelons تاعكم باش اذا زعما صدرك كنت تجرح ولا تداويك شويه. انا صراحة انا ما نجرحليش، وجرح لي مرة هكا صغيرة برك وخلاص، sinon ما نجرحليش. اذا راكم حابين يعني نعطيكم كامل les conseils علاش وكيفاش درت باش هكا يعني قدرت نرضع طبيعي، وكيفاش يعني ما نجرحليش les mamelons تاعي وكامل، قولوا لي في التعليقات وان شاء الله راح ننصحكم. انا يعني والله غير حاجة ما نبخلها عليكم، juste انه هاد العفايس اللي لازم ديروهم قبل ما تولدوا، parce que اذا فاتوا ولدتوا bien sûr هذاك الحلمات تاعكم ولا هذوك les mamelons تاعكم ما راهمش رايح ما يكونوش واجدين، سما لازم توجدوا روحكم قبل الولادة باش يعني تجيكم الرضاعة سهله. بالنسبة لل tisane هذه المهدئه للاطفال، شوفوا ما ننصحش فيها اقل من شهر، لانه interdit يكونوا مازال يعني ما راهمش يديروا الاسمو تاعهم، الكلاوي تاعهم مازال ما همش يصفيو، سما لازم حتى يكونوا داروا plus de 20 jours، ولا يعني ديروها في الحالات الحرجة vraiment اللي يكون عندهم بزاف les gaz وما رقدولكمش. انا ما كنتش نستعملها يوميا، interdit ديروها deux fois par jour ومشي يوميا، وفي حالات الحرجة البنات ولازم يفوت الشهر. هنا قاعدة لكم تاني في ال sortie de bain كامل كي ندوش لها les produits اللي استعملتهم، يعني تقدروا تستعملوا les produits البنات، شوفوهم برك باللي يكونوا les produits خاصين بالاطفال وما يديرولهمش حساسيه. انا كاينه عفايس شريتهم وكاينه عفايس ما شريتهمش كامل، parce que علاه حاولت اني نستعمل حاجة تكون naturelle. كيما كتشوفوا هذا تقدروا تقولوا brume ولا شي يقولها، كولونيا تاع الاطفال تاع كريستال، بزاف هايله، ما نقول لكم 28000 دي حتى ل 30000. واستعملت ثاني جونسون، هذه هو اللي نغسلها به شعرها راسها، و la marque جونسون معروفة يعني معروفة بلي تاع الاطفال من البكري. هاد الكريمات تاع الترطيب هايله، وهذا الزيت تاع الدلك يعني تدهنوا به ولادكم بزاف هايل، مشي تنحى لهم هذاك الجلد اللي يكون مقشر. بالنسبة للصابون اللي نغسل به في الايام الاولى غسلت لها بهذا تاع سيدو، هذا اللي تغسلوا به les taches، surtout على بالكم بلي les besoins تاعهم يطاشيو اللبسه. هذه مدها لي الطبيب تاعها تاع la clinique، ندير لها قطرات يعني 3 مرات في النهار مده 10 jours، pendant 10 jours، parce que علاه يكون عندهم العمش كي يكونوا صغار مساكن، شتو عينيهم كلشي يكونوا هكا يدمعوا كامل. donc عطالي انا هذه مع الدواء الاحمر مع normalement هذا واش مدلي بالنسبة للطفله. وليا انا bien sûr مدلي الداكان، plutôt انا ليا مدت لي gynécologue تاعي، مدت لي الداكان، مدت لي la pilule، مدت لي يعني بزاف عفايس. اذا راكم حابين نشارككم كامل هاد الامور قولوا لي في التعليقات البنات ان شاء الله، وراح نفيدكم هكذا. علاش لا، على بالكم باللي انا نستفاد منكم وانتم تاني تستفادوا مني. هذه هي بالنسبة les produits اللي نستعملهم انا في هذه الفتره. وقلت لكم باللي الدراري صغار ما يحتاجوش بزاف بزاف يعني les produits، خاصة مساكن اللي لحمهم sensible وصغار وكامل. donc juste كيما قالت لي طبيبه تاع الطبيب تاعها تاع la clinique، قال لي les besoins كي تبدلي لها يعني la couche اذا كانت دارت اللي لازم تغسلي لها مليح. donc ندير لها صابون يتباع عند la pharmacie تاع مارساي، نغسلها بالماء دافي. sinon اذا دارت juste حاجة صغيرة ولا نغسلها غير بالماء، هذا ما كان ماء دافي، وندير لها la couche وندير لها la pommade اللي لازم ضروريه. و bien sûr على بالكم باللي à chaque fois كل طفل واش من la couche اللي يخرجوا عليه. انا كنت ندير لها بامبيز، ومن بعد درت لها، ومن بعد بدلت لها كام بيبي، ومن بعد هذيك حتى رسيت على بر ودرت لها مولفيكس اللي خرجوا على بنتي لحد الان وما داولهاش الحساسيه. الاخرين كامل داولها الحساسية البنات. donc اقعدوا سيو لولادكم حتى يعني يطيحوا في le bon choix، حتى يطيحوا في la qualité اللي تخرج على لحمهم. بالنسبة la pommade اللي نديرها على جال هريه، نديرها هذه تاع دوس بلوس وبزاف هايلة. ولا البنات des fois يكون تاني ولادكم تجيهم يعني في المنطقة تاع les couches تجيهم تاني الحب ويتحرروا لكم. donc شوفوا سيو ما ديروا حتى حاجة من les produits chimiques ولا ديروا زعما كاش des pommades تبقاو تخلطوا. اغسلوهم صابون من مارسيل normal من la pharmacie، وديروا لهم la pommade ميبو efficace. هي صح شوية غالية mais بصح والله غير très efficace لهاد تاع التحرحيره. انا هي اللي فاتت بنتي و c'est vrai شوية غالية mais بصح البنات. شغل نخسروا على pommade مليحة وما نقعدوش à chaque fois يعني نجربوا ولا نسيو. وهما الدراري généralement البنات رايحين يتحرحروا، الله غالب، هما هكا طبيعتهم هكا، la peau تاعهم sensible. وما نعرف دوكا اذا البنات كيما الدراري، parce que علاش des fois تاني نسمع على الدراري ما يتحرحروش بزاف، نشوف البنات يتحرحروا مساكن بزاف. و généralement ما نعرف دوكا هادي شوفوا كل خطره كيفاش، اما من la couche تكون مزيره ولا ما خرجتش عليها، اما من les besoins تاعهم مساكن يتهراو ما يتحملش la peau تاعهم الى اخره. عندها بزاف بزاف اسباب. و des fois même كي تكون عندهم الحمى بعد الشر هي اللي ديرهم تاني شوية هذيك التحرحيره من تحت. donc ان شاء الله ربي يحفظهم لنا كامل. واي وحده يعني عندها استفسار ولا اي حاجة نقدر نفيدها بها قولوا لي في التعليقات البنات. هنا على بالكم باللي كي تكون وحده زيدت à chaque fois يكونوا عندها يعني جوها ضياف وديروا سما الحاجة اللي تطمهم ولا en général هي الطعام ومرقه ولا الطعام والبن. الى هنا تكون يعني خلصت la vidéo تاع نهار اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع نهار اليوم. ما تنساوش يعني تروحوا تزوروني على الانستغرام، parce que راني نشيطه فيها، راني ندير لكم ان شاء الله يعني بزاف بزاف les routines، الافكار، وندير لكم تاني وصفات الى اخره. وان شاء الله تكون كما قلت لكم فيديو مربوحه عليا وعليكم، هكذا باش نوري لكم تاني بكل نشاط وحيوية. وشجعوني في التعليقات، وما تنساوش ديروا j'aime و like la vidéo البنات، هكا باش تشجعوني اكثر واكثر كي رجعت لكم. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحتكم. سلام.